أدداي مايكرو فاينانس بايتا زبيت أزلو قطبا من قصاص تقراين محواي أب عامتك اللي تشحن 10 عامة مرت 1 بليون بر لقاحن ماب كم استدالو تفليطام تا مايكرو فاينانس نزيز قلصت أبزك كايدتو قمقام سرعة تفزازما كل تشحن 10 عامة مرتيو جنة كحسايب زرزر حيزات الله تكال أدداي مايكرو فاينانس أكسيون محبر أب زكايدتو عامتو قمقام أب حلف عامت كل تشحن 10 عامة مرت لعلي 400 مليون برن أبالاتها بلقاح كم ذهبت أكايد سراحتها تكال آيتك براب أساقهن قليزهم كابز 4 مليون قرشزي تزبزح ندك أنسيئي توهايو 75 ميتاوي تلقاح ندك أنسيئي نانهب سلازي تو ترفي زي كونس تتقال تلقاح زهاونايو نتن دقنستيو مبصحون ساتن دما بو سريحن زرخوا لوطي مسرت زغبرينا نغمغم سلاز كلن زبز حب دقتنا ناشتين او غلغالوت سرحتي او نقد سرحت استوافرين تكالون قطباو حويت تግራይ ንምርግጋጽ ግዲኣነ ምብርካት ሓደሽቲ ኣሰራርሓታት ከም ዘኣታኣታት ወዘረዱ ኣይተ ክብርኣብ ኣብ ዓመት 2019 ዓመተ ምህረት 1 ቢልዮን ብር ልቃሕ ንምሃብ ትልሚ ከም ዝሓዘት ገሊጾም ጸገም መሎና መልካ ንጸገም ከተመኽኒ ይብልካን ንዑ ዝምጥን ትልመውጽ ሃይኻ ክንቀሳቀስ ዘለካ ማለት ሓድሽ ናይ ፋይናንስ ስርዓትና ነታኣታቱ ዘለና ኣደዳይ شركن شيئين لنا إكسبكت نقبره بمزلو عمت ناب 500 مليون زاكل شركة شيئتي توهاي اللي قمت سلسو زفريو فريات كابز تملس لقاح كابز ركبوا خالقوت حجزاتو دم أمريكا 1 بليون لقحتو هاوي لنا إكسبكت نقبر لنا مالتي تكال مايكرو فاينانس أدداي أم معباي قطباو من قصاص دق أنستيو كم تسرح زقلصو سرحتنياتات اتا تكال عقات يمزلو قطباو مزحالنا من غغاح نسرح لنا يلوم وحسيس خا خلقح توسد سو أوادي دايجن فليز بلتاي نينك سا حدا 120 حنت غولان اسيت نهن كلته دق انستيو بحدا قبلي ويدما طابئن بلصدقلن بلفرمولن ناتنا خيلاون بلصدقلن قطا بلمن وحسينا خنمن مالتي سلازي زي تاتكال كم عدداي مالتي افت محبرسب عوينا فاينانساوي أسواق تجبر زلا مالتي. زينا دكان ستكال نديو زريوان علامو دكان سن محجاز كابزهنا درس بس الغحميدي كعقار أكيد عندها لاحته سلازي تي أو عقار زل تساتفوت محورسب يطبق خرات جيروك حجزنا يبل مالت. سرحتنياتات تا مايكرو فاينانس أبيك فلكة ما عد حقي فتنفيد من محدار تجرين أبيك فلكة ما حد نت قبل 10 شومنته مسكرنيا مبرح ترافيكن أبكيد هنت أزر كابوج أنا فرات دمات تزاويرهم تعذبهم.